نعم سيد. طيب حياكم الله يا طلاب جميعا. بمناسبة عيد المبارك، وهنيئكم جميعا بالعيد المبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاده الله علينا وعليكم سنين عديدة باليمن والبركات والتوفيق. بارك الله فيكم. طيب كيف حالكم في القرية جميعا، في بيوتكم جميعا؟ بخير والحمد لله. لا تنسوا أن تبلغوا تحيتي وسلامي لوالديكم. الله. ما شاء الله. نبدأ الدرس. خلاص مستعدون مجهزون؟ مباشرة. نعم نواصل مباشرة، لا بأس، أحسن. طبعا. يكفي يعني ماذا التحية والسلام من بعيد. ما شاء الله. من عنده الكتاب PDF ممكن يعرض الكتاب PDF. جميل، جزاكم الله خيرا. ووصلنا إلى فصل جديد صحيح في القرض. طيب من منكم يقرأ؟ تفضل. أنا أستاذ. نعم. فصل في القرض. الإقراض مندوب، وصيغته أقرضتك أو أسلفتك أو خذه بمثله أو ملكتكه على أن ترد بدله، ويشترط قبوله في الأصح، وفي المقرض أهلية التبرع. ويجوز إقراض ما يسلم فيه إلا الجارية التي تحل للمقترض في الأظهر، وما لا يسلم فيه لا يجوز إقراضه في الأصح. ويرد المثل في المثلي وفي المتقوم المثل صورة، وقيل القيمة، ولو ظفر به في غير محل الإقراض وللنقل مؤنة طالبه بقيمة بلد الإقراض. ولا يجوز بشرط رد صحيح عن مكسر أو زيادة، فلو رد هكذا بلا شرط فحسن، ولو شرط مكسرا عن صحيح أو أن يقرضه غيره لغى الشرط، والأصح أنه لا يفسد العقد. ولو شرط أجلا فهو كشرط مكسر عن صحيح إن لم يكن للمقرض غرض، وإن كان كزمن نهب فكشرط صحيح عن مكسر في الأصح، وله شرط رهن وكفيل، ويملك القرض بالقبض. وفي قول بالتصرف، وله الرجوع في عينه ما دام باقيا بحاله في الأصح. جميل. انتهى من باب القرض؟ انتهى. طيب بارك الله فيك، إن شاء الله ممتاز. حياكم الله، شكرا على المشاركة يا أخي، بارك الله فيكم. سنبدأ بشرح بعض المقدمات التي تتعلق بباب القرض. هل عرفتم معنى القرض لغة؟ القرض من فعل ماذا؟ قرض يقرض قرضا. معنى لغة ماذا؟ قطع يقطع قطعا. لذلك هناك يسمى المقرض. المقرض جمعه مقاريض بمعنى مقص. بمعنى ماذا؟ مقص. واضح؟ فإذا القرض لغة معناه القطع. وأما اصطلاحا فهو ماذا؟ تمليك شيء مالي، تمليك شيء مالي للغير
على أن يرد بدله من غير الزيادة. هل كتبتم أو أكرر مرة أخرى؟ أكرر مرة أخرى. جيد. اصطلاحا القرض اصطلاحا تمليك شيء مالي، تمليك شيء مالي للغير على أن يرد بدله من غير زيادة، من غير ماذا؟ زيادة. جيد. انتهى. هذا تعريف الفقهاء في القرض اصطلاحا. خلاص كتبتم؟ حاولوا أن تكتبوا هذه المقدمات المهمة في كتابكم أو في دفتر. المهم ما لا يوجد في كتابكم حاول أن تستفيدوا وتكتبوا حوله. إذا أكرر لغة القرض القطع واصطلاحا تمليك شيء مالي للغير على أن يرد بدله من غير زيادة. جيد. المراد بالزيادة هنا الزيادة المشروطة. نعم هنا الزيادة المشروطة عند العقد، هذا الذي لا يجوز. أما الزيادة إذا كان بدون شرط بل هذا من باب إحسان في القضاء بطيب النفس من المقترض فهذا لا بأس به يجوز، بل هذا من باب الإحسان في القضاء، في قضاء الدين يقصد يعني، فهذا جائز ما دام لم يكن مشروطا عند عقد القرض. نعم. طيب لماذا هذا العقد سمي قرضا؟ لماذا؟ لأن المقرض يقطع جزءا من ماله ليؤتيه إلى المقترض، هذا هو السبب. إذن المقرض الذي هو صاحب المال يؤتي جزءا، يقطع جزءا من ماله ليؤتيه إلى المقترض الذي هو صاحب الحاجة إلى المال مثلا. وهناك اسم آخر للقرض وهو السلف. فالسلف هو مصطلح آخر للقرض، فأهل الحجاز يسمون القرض سلفا، فهذا يجوز كذلك. طيب هذا هو النقطة الأولى في هذه المقدمة، تعريف القرض لغة واصطلاحا. ننتقل إلى النقطة الثانية، حكم القرض. ما حكم القرض؟ في الأصل القرض جائز ومشروع. في الأصل فالقرض في الأصل جائز ومشروع، واضح، بل هو مندوب إليه في حق من سئله. في حق المقرض الذي هو صاحب المال حكمه مندوب إليه أن يقرض أحدا محتاجا إلى مبلغ من المال ونحو ذلك لحاجته، فهذا حكمه ماذا؟ مندوب إليه. ولكن بالنسبة للمقترض الذي هو صاحب الحاجة حكمه جائز ولا عيب في ذلك، أن يقترض شخص ويستدين شخص من أخيه الآخر، من أخيه المسلم، فهذا جائز. فالدليل كثيرة جدا، منها آية الدين. أطول آية في القرآن هي آية ماذا؟ الدين، تتكلم عن الدين. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. نعم. هذا يا شباب. وكذلك دليل آخر من الكتاب والسنة قوله تعالى من الكتاب من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا ويضاعفه له أضعافا كثيرة في سورة البقرة، واضح. وكذلك وأقرض الله قرضا حسنا في سورة المزمل. أدلة كثيرة جدا على مشروعية القرض الحسن. والمراد القرض هنا الذي ليس فيه ربا، ليس هناك زيادة ربوية. فأما إذا كان هناك زيادة فحكمه حرام طبعا، حكمه حرام. نعم. زيادة مشروطة مثل في الربا. نعم. ثم وأما الأدلة من السنة على مشروعية القرض فمنها حديث النبي صلى الله عليه وسلم
أين ما روى ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مسلم يقرض مسلما قرضا مرتين إلا كان كصدقتها مرة. وهذا حديث في ابن ماجه حديث صحيح. وكذلك ما روى أبو هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال من أخذ أموال الناس يريد أداء أدى الله عنه ومن أخذها يريد إتلافا أتلفه الله. وغير ذلك من الأدلة في مشروعية ماذا القرض بشكل عام. والإجماع كذلك الأمة لا تزال تتعامل بالقرض من عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا، والعلماء يقررونه من غير أن ينكر ذلك واحد منهم. فهذا واضح جدا على إجماع الأمة في مشروعية القرض بالإجماع. لا أحد ينكر بأن القرض هذا حرام، لا. الدين هذا جائز، لكن إذا كان لا يحتاج وعنده مال فهذا لا يحتاج إلى أن يستدين، فالدين إنما لمن عنده حاجة. أما إذا كان لا يحتاج فالأحسن ألا يستدين إذا كان عنده مال. طيب، ثم النقطة التالية بعد ذكر تعريف القرض لغة واصطلاحا ندخل إلى نقطة تالية وهو تغير القرض، تغير حكم القرض بحسب الحال، بحسب ماذا؟ الغرض من المقترض، الغرض من المقترض والحال في ذلك. فالقرض كما قلنا آنفا الأصل حكمه جائز مشروع بل مندوب إليه في حق من ماذا من سئل، يعني من عنده مال فهذا مندوب إليه. ولكن يا إخواتي وطلبة العلم قد يتحول حكم القرض إلى حرام. حرام يعني متى يكون القرض حراما؟ متى لا يجوز للمسلم أن يقرض أخاه المسلم الآخر؟ لماذا؟ لماذا؟ وذلك إذا علم المقرض أن المقترض يقترض لينفق المال في محرم. إذا عرفت أن زميلك يستقرض المال منك من أجل أن يشتري المخدرات مثلا، من أجل أن يشتري الخمر وغير ذلك من المحرمات، فهذا حكمه ماذا؟ حرام. حرام عليك كصاحب المال أن تقرضه، خلاص لا تقرضه. إذا عرفت أنه سيشتري حراما لا تقرضه، لأنك إذا أقرضته فقد ساعدته على معصية الله. واضح يا شباب؟ فهذا هو القرض يتحول حكمه إلى حرام إذا كان المقرض يعلم أن ماذا؟ المقترض يقترض لشيء حرام، خمر أو قمار أو خنزير، شراء خنزير أو نحو ذلك من المحرمات. نعم. ولكن كذلك قد يتحول القرض إلى مكروه. ماذا يكون ذلك؟ إذا عرف المقترض، إذا عرف المقرض أن المقترض إنما يقترض المال ليصرفه في مكروه، في غير مصلحة، في شيء مكروه. نعم يا شباب، إذا عرفت أحدا يقترض منك لأجل شراء الدخان، ما حكمه؟ هل تقرض أو لا تقرض؟ هل تقرضه أو لا تقرضه لشراء الدخان؟ لا أستاذ، لا نقرضه أستاذ. لا نقرضه. جميل. هذا خاصة على قول من يقول بأن الدخان حرام، وهذا هو قول الصحيح في الدخان أنه حرام في كثير من العلماء. نعم. جيد، هذا هو. فإذا كان من يقول بأنه مكروه فعلى الأقل لا تقرضه كذلك لأنه مكروه، ساعدته على شرب الدخان وهكذا. نعم. أما إذا لم يعلم فلا بأس، إذا لم يعلم لأي شيء فلا بأس، لأن الأصل لا يسأله لأي شيء، لا تسأل. إذا لم تعلم خلاص لا تسأل، وأقرضه إذا كان يعني
ظهر على وجه الحاجة خلاص أقرضه ولا تسأل. لكن إذا عرفت بدون السؤال فهذا لا يجوز أن تقرضه إذا كان هو تصرفه في حرام. طيب نواصل. وقد يكون القرض يا شباب حكمه واجبا. قد يكون حكم القرض ماذا؟ واجبا. متى يكون ذلك؟ إذا علم المقرض أن المقترض يحتاج إلى المال لينفقه على نفسه وعلى أهله وعياله في القدر المشروع. فعلا هذا اليوم مثلا رأيت جارك ليس عنده طعام في بيته للغداء أو للعشاء وليس عنده مبلغ من المال، فهو رجل فقير من جيرانك فيستقرض منك مثلا، وعرفت ذلك فيجب عليك أن تقرضه، واجب، وإلا فأنت آثم. لماذا؟ إذا كان عندك مال، نعم، إذا كان عندك مال يجب أن تقرضه. فإذا أعطيته هدية فهذا أولى. هذا ماذا؟ أولى. فمن حق جارك ألا تأكل أنت شبعانا وجارك جياع. هذا من حقي ألا تفعل ذلك. على الأقل إذا لم تؤته أقرضه. فيجب عليك أن تقرضه إذا استقرض منك، إذا عرفت حال الجار هكذا، أو حال أحد يحتاج إلى مال ولا ليس عنده طعام يأكله. طيب، ثم ننتقل إلى نقطة أخرى، أركان القرض. كم أركان القرض يا شباب؟ فأركان القرض ثلاثة. كرر، أركان القرض ثلاثة. ما هي الركن الأول؟ ما هي الركن الأول؟ الصيغة. الصيغة يتكون من الإيجاب والقبول. والثاني العاقد، والعاقد كذلك يتكون من المقرض والمقترض. واضح؟ dan العاقد يتكون من ماذا؟ المقرض والمقرض. الصيغة الإيجاب والقبول. والركن الثالث ومعقود عليه. الركن الثالث هو ماذا؟ معقود عليه. ما المراد بالمعقود عليه؟ هو المال المقترض. هو المال ماذا؟ المقترض. إذن هذه أركان القرض: أولا الصيغة، والثاني العاقدان، والثالث المعقود عليه. واضح يا شباب؟ والعاقدان ماذا في داخله؟ إذن المقرض والمقترض. ممتاز. طيب، ننتقل إلى كتابكم في المقرر. جيد، لحظة سأنظر إلى كتابي. نقرأ، نشرح سريعا يا شباب. أعطيت المقدمات المهمة، أنا أقرأ سريعا. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الإقراض مندوب. هذا مندوب في قوله الإقراض بمعنى من قبل المقرض. بالنسبة للمقرض هذا مندوب جيد. أما بالنسبة للمقترض فحكمه جائز. إذن جائز بالنسبة إلى المقترض ومندوب بالنسبة إلى المقرض، لأن قال الإقراض أي إعطاء القرض من قبل المقرض حكمه مندوب. وصيغته أقرضتك، أسلفتك، كما قلنا آنفا أن من مصطلح في القرض هو السلف. لذلك إذا قال أسلفتك هذا سواء، أقرضتك سواء، أو خذ بمثله. خذ هذا لكن تدفع بمثله، هذا كذلك من صيغ القرض. مثلا خذ هذا الألف ثم تأتي بألف كذلك مثله مثلا. أو ملكتكه على أن ترد بدله. ملكتك هذا الذهب على أن ترد بدله من الذهب كذلك. هذا كذلك كله من صيغ القرض. ويشترط في القرض قبوله في الأصح. يشترط قبوله. قبول من؟ قبول المقترض.
فيشترط المقترض يقول نعم قبلت هذا القرض نعم، وإلا فمن يأخذ هذا القرض إذا كان المقترض لا يقبل. وفي المقرض يشترط في المقرض أهلية التبرع. أهلية ماذا؟ التبرع بأن يكون بالغا رشيدا عاقلا ليس مجنونا ليس محجورا عليه وإلى آخره. هذا كله يعني يشترط في المقرض أهلية التبرع، أن يكون أهلا للتبرع. وهذا من التبرع يعني للنفقة والإنفاق، لأن الدين أو القرض فيه معنى التبرع. التبرع يعني على الأقل بمثله ويستعمل أولا ماله ولا يريد من وراء ذلك زيادة ولا ربح في ذلك. يدخل في التبرع كذلك. طيب هذا صوت من هذا. نواصل. ويجوز يقرض ما يسلم فيه، كل ما يكون مسلم فيه. قد تكلمنا في باب السلم ما الذي يجوز وما الذي لا يجوز، وكل ما يجوز السلم فيه يجوز كذلك إقراضه إلا الجارية، هذا مستثنى. الجارية إن الأمة التي يحل للمقترض في الأظهر فهذا لا يصح إقراضه، وإن كان يصح السلم فيه ولكن لا يجوز ماذا؟ إقراضه. لماذا؟ لأن هذه الجارية تحل للمقترض فهذا لا يجوز. هل فهمتم ماذا تحل للمقترض؟ المراد نعم تحل زواجه ليس من محارمه. فهذا إذا أقرض جارية للرجل وهذا الرجل ليس من محارمه هذا خطير. كيف امرأة أمة يقرض في بيت رجل وهذا الرجل ليس من محارمه؟ وبالتالي لا يجوز، لأنه قد يؤدي إلى الوقوع في الفتنة، الوقوع في الفاحشة وهكذا. بالتالي لا يجوز. وما لا يسلم فيه لا يجوز إقراضه في الأصح. في هذه المسألة خلاف، ولكن في الأصح ما لا يجوز أن يكون مسلما فيه لا يجوز كذلك أن يكون مأخوذ عليه في القرض مقروبا فيه. في الأصح في خلاف، لكن في الأصح هكذا. ثم كيف نرد القرض؟ فقال المؤلف يرد المثل في المثلي، وفي المتقوم المثل صورة وقيل القيمة. جيد. ما معنى يرد المثل في المثل؟ إذا كان الشيء المقترض مثليا فالمقترض يرد مثله. مثلا يقترض ذهبا، كم؟ 5 جرام من الذهب. طيب الجرام مثلي؟ نعم مثلي. إذن عندما تدفع وترد للمقرض ترد 5 جرام على السواء. 5 جرام ب5 جرام، 10 جرام ترد 10 جرام وهكذا. هذا معنى يرد المثل ويرد المثل في المثلي. وفي المتقوم المثل صورة. أما إذا كان الشيء المقروض فيه متقوما وليس مثليا، المتقوم مثل ماذا؟ مثل الحيوان. مثل الحيوان، فالحيوان ليس مثليا، لا يوجد مثله تماما، وإنما يوجد ماذا؟ قيمته، يعتبر في الحيوان قيمته، لأن لا يوجد حيوان مثله تماما، يعني في اللون في الشكل وفي الوزن إلى آخره. هذا فيه من الصعوبة. وبالتالي الحيوان يعتبر ليس مثليا بل هو متقوما، فيدفع ماذا؟ كيف كان متقوم؟ المثل صورة، مثله في الحيوان لكن صورته فقط، ولكن في الواقع يختلف، ليس هو. مثلا استقرض غنما، هل يوجد الغنم الذي استقرض هذا غيره سواء في مثله إلى آخره؟ لا يوجد. فبالتالي إذا يرد الغنم ولكن بأوصاف تلك الغنم. مثلا غنم من نوع غنم جارود مثلا، وترده بمثله نوع غنم جارود وهكذا.
وقيل القيمة قيل يرد قيمة المتقوم ما دام متقوم لا يوجد ماذا مثله إذا يرد القيمة فقط اقترض غنما فيرد قيمة الغنم الذي اقترضه سابقا. هذا قيل قول ضعيف. الصحيح هو القول الأول. قول ماذا الأول. الله. ما الدليل على ذلك؟ ذكر في الشرع في حديث مسلم، وفي حديث مسلم أنه صلى الله عليه وسلم اقترض بكرا، والبكر هو الفتي من الجمل من الإبل، الفتي مثل الشاب الإبل. اقترض بكرا ورد رباعيا، رد رباعيا يعني رباعي بمعنى أسنانه الأربعة قد ظهرت، وهذا تقريبا عمره يعني انتهى من 6 سنوات ودخل في السنة السابعة. هذا معنى رباعيا. لأن الأصل إنما اقترض يعني صغير، ما زال شابا صغيرا، ولكن لما رده بمثله نعم، ولكن يزيد في العمر والشكل والحجم، وهذا جائز. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ماذا؟ عندما اقترض بكرا رد رباعيا. هذا هو الرسول كان اقترض بكرا. بكر بمعنى ماذا؟ ألفا الفتي من الإبل، الفتي يعني مثل الشاب. اقترض بكرا ثم يرده ماذا؟ يرده رباعيا. والرباعي كما قلنا لكم آنفا يعني بعير عمره انتهى من 6 سنوات ودخل في السنة السابعة، هذا يسمى رباعي. اسمه رباعيا لماذا؟ لأن أسنانه الأربعة قد ظهر. ثم هذا جائز لماذا؟ إن خياركم أحسنكم قضاء، قال صلى الله عليه وسلم إن خياركم أحسنكم قضاء. واضح لنا يا شباب؟ طيب، معنى المتقوم ماذا Ustaz؟ المتقوم الذي يعني يعتبر قيمة فيه وليس مثليا. المتقوم ضد المثلي يا أخي. المتقوم الذي يعتبر قيمته لأنه لا يوجد مثله، مثل الحيوان ذكر آنفا، فالحيوان ليس مثليا، لا يوجد مثله تماما، بل يعتبر من المتقوم الذي يعتبر قيمته إذا أراد أن يرد الدين. وهذا قيمة المتقوم من القيمة. فالغنم الحيوان من المتقوم لأنه لا يوجد مثله. وأما النقود والدينار والدرهم هذه كلها يعتبر مثليا، يوجد مثله. إذا كان مثليا يرد بمثله، يرد بمثله ذهب بالذهب وهكذا. ثم النقطة التالية: ولو ظفر المقرض في المقترض في غير ماذا؟ محل الإقراض، وللنقل مؤنة طالبه بقيمة بلد الإقراض. نعم، مثلا أنا ماذا؟ رجل استدان بقرة في جوا شرقية أو في سوكابومي في الراية، ثم قال سأدفع بعد الشهر إن شاء الله. طيب، الشهر تدفع ماذا؟ بقرة. جيد، بقرة. ولكن هما بعد الشهر التقيا في سورابايا جوا شرقية، فطلبه الدائن مثلا المقرض: أين المال الذي أقرضتك؟ أين المال؟ لكن أين البقر؟ أين البقر الذي أقرضتك سابقا؟ قال البقر في سوكابومي يا أخي. إذن هاتي البقر إلى سورابايا هنا. لا، هذا لا يمكن. لماذا؟ فيه تكاليف،
إنما أنقل البقر من سقومي إلى سرابة لكي لا كلف، لا أستطيع أن أحضره مثلا، فهنا يجوز للمقرض أن يطالبه بقيمته. خلاص، إذا لم تأتي بمثله أو بالبقرة فأعطني قيمة البقر في بلد الإقراض، عندما كان في سكومي كم ثمن هذه البقرة، فتؤتيه بعد ذلك. نعم. قال هنا الظاهر يوفر في محل إقراض، وللنقل مؤنة. طبعا نقل بقرة من سكابومي إلى سورابaya هذا مؤنة في تكلفة غالية. نعم. طيب، النقطة التالية، ولا يجوز بشرط رد الصحيح عن مكسر أو زيادة. هذا لا يجوز. لماذا لا يجوز؟ لأن في نوع من الزيادة كذلك. كيف يعني يستدين شيء مكسر ثم يقول بشرط أن ترده صحيحا؟ هذا لا يجوز. أو شرط أن ترده مع الزيادة كذا في المئة، هذا لا يجوز كذلك. يعني هذا ربا. ولو رد هكذا بلا شرط فاسد، لكن لو رد هكذا في زيادة أو الأصل مكسر يرده صحيحا وهذا يرده بدون شرط، هكذا بدون شرط، فحسن، لأن هذا من باب ماذا؟ الإحسان في قضاء الدين. لأن هذا من باب ماذا؟ الإحسان في قضاء الدين، فيجوز ذلك. مثلا أنت تقترض بقرة عمرها كم؟ 5 سنوات، ثم عندما ترده يجوز أن ترده بقرة عمرها 6 سنوات أكبر من ذلك. فعل النبي صلى الله عليه وسلم عندما اقترض بكرا رده رباعيا. بكر يعني كما قلنا الفتي من الجمل والإبل والرباعي هو ما ظهرت أسنانه الأربعة، بالتالي عمره 6 سنوات ودخل في 7 سنوات، فهذا يجوز. وهذا من باب إحسان في القضاء بشرط ماذا؟ بلا شرط. بشرط هذه الزيادة لا يذكر في الشرط. نعم. ولو شرط مكسر عن الصحيح أو أن يقرضه غيره لغى الشرط. نعم، هذا الشرط يلغى، لا يعتبر. والعقد الصحيح كما ذكر الأصل أنه لا يفسد العقد، ولكن الشرط لغى. واضح؟ كيف يعني شرط مكسر عن الصحيح؟ الأصل المأخوذ عليه مكسر، المأخوذ عليه مكسر، أو عفوا المأخوذ عليه صحيح. صحيح معنى يعني جميل ليس فيه عيب. وقال المقرض نعم لا بأس أن ترده مكسرا، فهذا الشرط لغى، فيجوز للمقرض أن يرده صحيحا كما كان. نعم. أو بشرط أن يقرضه غيره. قال المقرض بشرط سأقرضك بشرط أن تقرض غيرك كذلك، فهذا شرط كذلك يلغو، لا يعتبر. ولكن مع ذلك الأصح أنه لا يفسد العقد باق والشرط لاغ. نعم. ثم ولو شرط أجلا فهو كشرط مكسر عن الصحيح إن لم يكن للمقرض غرض. إذن هنا شرط أجلا، معنى بعد شهر أو بعد سنة تدفع هكذا. إذا كان الشرط يعني المقرض ليس له هدف، ليس له غرض في هذا الشرط، فماذا؟ فهو كشرط مكسر عن الصحيح. حكمه ماذا؟ يلغى الشرط ولا يعتبر والعقد صحيح. مثلا أعطيني أعطيك فرصة بعد شهر، ولكن بعد أسبوع يستطيع أن يرده، لا بأس يرده. فالشرط بالأجل هذا يلغى لا يعتبر، فيجوز أن يرده أقل من ذلك الشهر، يمكن أسبوع أسبوعين يرد المبلغ، فهذا لا بأس به.
ثم النقطة التالية، وإن كان له غرض، إن كان للمقرض غرض كزمن النهبة، لماذا هو يطلب أن يدفع يعني المقترض في بعد شهر؟ لأنها بعد شهر سيأتي زمن النهبة مثلا، زمن يعني النهب بمعنى السرقة وغير ذلك وعدم الاستقرار في الأمن، بالتالي يستفيد المقرض من هذه الفرصة لغلاء الثمن، فالثمن يكون غاليا في زمن النهب مثلا، بنجرهان بالتالي الشيء غالي جدا، فهذا حكمه كشرط الصحيح عن مكسر في الأصح فلا يجوز. الشرط الصحيح عن مكسر، فهذا إذا كان له هدف مثل هذا حكمه كشرط الصحيح عن مكسر الذي سبق ذكره، الذي هو لا يجوز. لا يجوز. طيب، نعم، واضح إلى هنا. ولو شرط رهن وكفيل، وفي القرض يجوز شرط رهن، بمعنى أقرضك مليون بشرط أن يكون هناك رهن أمسكه حتى أطمئن على أنك ستدفع. جيد، أقرضك مثلا 10 ملايين بشرط أين وثيقة الدراجة، وثيقة السيارة، وثيقة البيت إلى آخره، أعطني أمسك حتى أطمئن على أنك تدفع. هذا معنى بشرط رهن. وكذلك بشرط كفيل، يجوز للمقرض أن يشترط كفيلا. نعم، أقرضك 10 ملايين ولكن أريد كفيل، وهذا الكفيل الذي هو الذي سيدفع عن المقترض إذا لم يستطع أن يدفع، هو يتكفل، الكفيل يتكفل بالدفع لما عجز المقترض من الدفع، فيجوز ذلك أن يشترط المقرض، إما يشترط رهن أو شرط كفيل، كلاهما جائزان. متى يملك القرض؟ متى يعتبر يعني المقترض يملك قرضا؟ وقال هنا ويملك القرض بالقبض. إذا قبض المقترض المال المقروض فخلاص من ذلك هو ملكه. وفي قول بالتصرف، في قول بالتصرف عندما لم يتصرف من ذلك لم يملكه، لكن عندما تصرف بالمال المقروض من ذلك هو قد ملكه. المهم هناك قولان، الراجح في المذهب هو بالقبض، بمجرد أن يقبض المقترض المال المقروض هذا يجوز له وصار ملكا له، يجوز أن يتصرف وهذا ملك له. طيب، النقطة الأخيرة يا شباب، النقطة الأخيرة، وله الرجوع في عينه ما دام باقيا بهذه في الأصح. يجوز للمقرض أن يرجع في عينه، في عين المقرض ما دام باقيا، مثلا أقرضه كم 10 دراهم، وهذه 10 دراهم لم يستعمل، ما زال في بيته، وصدفة المقرض بحاجة إلى المبلغ فيأخذه ويسترده ما دام باقيا، فهذا هو جائز. واضح؟ وذلك إذا أقرضه غنما بالأمس ولم يذبح يعني ولم يستعمل المقترض هذا الغنم، لم يبيع ولم يذبح إلى آخره، ما زال باقيا على حاله، فيجوز للمقرض أن يرجع في إقراضه لأن ما له بحاجة، هو بحاجة إلى الغنم مثلا، فيجوز. هذا في الأصح، هذا في الصواب السبب، لأن المال أصلا له، إنما أقرضه من باب التبرع، فإذا كان هو أخذه ورجع عن إقراضه فله جائز. الله أعلم. واضح يا شباب؟ إلى هنا انتهينا. هل عندكم سؤال حول ما سبق؟ سؤال. نعم، سؤال واحد. نعم أستاذ، إذا كانت زيادة مثلا من قبل المقترض ومن مثلا 1 مليون
سأل فعلت هل هذه كذلك من الزيادة المشروطة؟ المهم لا يذكر هذا في عقد القرض، لا يذكر ولا يريده المقرض ولا يوضع شرطا، فهذا في الأخير فقط، ولا يفرض على نفسه. جيد. نعم، المهم هذا الشرط لا يذكر عند العقد، لأنه إذا ذكر كأنه صار شرطا لكلا الطرفين، خلاص يسكت. إذا أراد أن يزيد لا يذكر في العقد، لأنه إذا سمع المقرض ووافق على ذلك مع ذلك أنه داخل في اشتراط هذا الشرط، واضح؟ بالتالي لا يخبر المقرض ذلك، وإذا أراد أن يزيد في النهاية ولا يخبر في البداية. نعم. في سؤال آخر يا شباب؟ سؤال يا أستاذ. Lo masalah astair nukut isrun alaf cuma syarat mukmit an arut warakaten saat isrun makin asra alaf kata saat ada yuk tabar riba saat. Baik, إذا كان هو متقوما الله أعلم لا بأس، لأن القيمة سواء، وإن كان هو أشرى ولكن القيمة سواء 20 لا يؤثر في القيمة، قال الله أعلم أنه لا بأس به، لأن كله سواء، ليس هناك الزيادة بالنسبة للقيمة، إنما الزيادة في شكله فقط ورقيا، ولكن في الحقيقة قيمته سواء بين 20 واحد و10 واحد، الله أعلم. فهذه الزيادة لا يعتبر شيئا. لماذا؟ لأن الزيادة لا ينفع في القيمة. إذا اشتريت شيئا 20 ب10 أو 20 واحد هذا سواء لا يختلف. الله أعلم. سؤال يا أستاذ. سؤال أستاذ، الرهن في pegadaian هل هذا يعتبر من الربا يا أستاذ؟ لأننا لابد أن ندفع إذا وضعنا المرهون في pegadaian لابد أن نأخذه بزيادة أستاذ، كلا لعملية احتفاظية. لا، هناك رهن يسمى شرعي وهناك غير شرعي يا أخي. سيأتي بعد هذا القرض باب الرهن إن شاء الله، سنتناول في بابه إن شاء الله. باب الرهن يأتي بعد هذا الباب مباشرة. جيد، اصبر قليلا. على كل حال إذا كان الرهن شرعيا على عقد شرعي فهذا لا بأس به، جائز، واضح. لكن إذا كان الرهن ليس شرعيا يطبق طريقة ربوي فهذا لا يجوز. نعم، مثل البنك هناك شرعي وهناك ربوي. نعم، بارك الله فيكم. شباب، أولا بارك الله فيكم. انتهى الوقت، نواصل إن شاء الله في الدرس القادم. فلا تنسوا أن تبلغوا سلامي وتحياتي لوالديكم. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.